يا غذاب يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا رافع يا معز يا مذل ما شاء الله. يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كريم يا رب يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حبيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا مجيد